السلام عليكم مغاربة مهاجرين جميع مغاربة العالم. واحد الاخ مات بلجيكا، خطابي امين، زايد نهار 11/6/82، والناس اللي في بلجيكا باغيين يصيفطوه للمغرب، ما عندوش الوراق، ولد كازابلانكا. وكنطلبوا الناس اللي كيشاهدوا هذا الفيديو، اسميتو الخطابي امين، زايد نهار 11/6/82، واللي بغى يتعاون معنا في سبيل الله ويتعاون مع الجالية المغربية، ماشي بالفلوس ماشي بالماده، غير partager باش يلقاو العائلة ديالته. مات بالبرد والثلج كيبات في الخلا. وشكرا، وحنا غنوريكم وجهه. 1982 ودابا كنقلبوا على الاهل ديالو. اللي يسمع هذا النداء في المغرب او اي واحد كيعرفوه او لا كيعرف شي معلومة عليه يتصل بنا في قاصحة بزاف على القلوب الضعيفة، ويمكن حتى على العائلة ديالو غادي يقدروا يتشوكاو من غيشوفوه فعلا، لانه ميت ومات هنا في بلجيكا. السبب ديال الوفاة ديالو وهو الاجواء اللي كتعيش حاليا بلجيكا من البرد والجو القارس. هذا السيد كان كينعس على برا ومات بالبرد، فعلا مات بالبرد في بلجيكا. اللي ما عندهمش الاوراق، اي المقيمين الغير الشرعيين هنا في بلجيكا، للاسف الشديد البرد ادى الى الوفاة ديالو. ودابا وكنطلبوا من اي واحد بارك شي قهوة ولا بارك كيلعب التليفون ديالو شاف هذا الفيديو ي partager، ولا عرف هذا السيد يدير اجر في سبيل الله. وشكرا، و partager باش دي اجر.